شوف 80 مليون واش تجيب لك. ها راك تشوف فيها 80 مليون جزائريه. مرسيدس اللي راك تشوف فيها قدامك تسوى 100 مليون جزائريه، 4600 اورو خويا. مرسيدس بنز C 180. شوف جولف شابه حنونه هايلة، تقريبا 130 مليون، 125 مليون جزائريه، ياس 3600 اورو. شحال شابه، شوف شحال شابه، الله يبارك ما شاء الله. المهم 200 مليون جزائريه، شوف واش تجيب لك الحب. صلي عليه وضرب الله دعم خو. روح شوف هذه ثاني شحال دير، 200 مليون جزائريه، شوف واش تجيب لك الحب. شابه ثاني 200 مليون ثاني، الله يبارك ما شاء الله يا خويا كيفاه مخدومة. هذه الطوموبيل الوحيدة اللي عندي 5 سنين في اليوتيوب عمره لا واحد قال لي شوف لي السومه تاعها ولا عجبتني، سبحان الله. لكن والله غير مرات تلقى حبات زينين. شوف C 180 Kompressor هذه خويا 100 مليون. توينغو ما تجيبها لكش في الجزائر خويا. هذه بورخرخ كادي شابه 100 مليون خاوتي. هذه مرسيدس بنز سيتان هذه خوتي تقريبا هذه كاع طوموبيل مرسيدس تتركب في فرنسا، غير ال volant اللي تتخدم في المانيا. هذه معلومة خذوها من عندي. قريب 200 مليون، شوفوا واش تجيب لك خويا. 200 مليون جزائريه، شوفوا واش تجيب لك. ومن بعد يقولوا لي راك تزيد من عندك وراك منها. ها اروح تشوف خويا. بزاف قلت لكم اللي راه يقول لي علاش راك ديرنا في طوموبيلات اللي ما يدخلوش الجزائر. خويا العزيز، راني ندير moins 3 ans، راني ندير طوموبيلات تاع الملاير، راني ندير طوموبيلات تاع 10 ملايين، راني ندير طوموبيلات تاع 200 مليون. السلام عليكم خوتي واخواتي، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، صلوا عليه. جينا كراج واحد اخر خوتي، هذه دير 44000 من الاخر، معناتها قريب 900 مليون. كاين سيارات اللي راهم هنايا خوتي، حبينا نوري لكم الاسعار تاعهم خوتي، ما كان لاه ندوروا عليهم، نوري لكم غير الاسعار من قدام. صلوا على رسول الله. نبداو بهذه سمارت 42 2012، 69000 كيلومتر، 84 PS، essence، automatique، 6800 اورو. هذه déjà ما عندك ما تدور عليها، هي غير صغيرة ديرها هكذا تكمل. اللهم صل عليك يا رسول الله. زيد شوف قريب 200 مليون، شوف واش تجيب لك خويا. 200 مليون جزائريه، شوف واش تجيب لك. ومن بعد يقولوا لي راك تزيد من عندك وراك منها. ها اروح تشوف خويا. 2010، 290 الف كيلومتر، 170 PS، diesel، automatique، 8800 اورو. مرسيدس بنز E 220. كاين بزاف اللي راح يقول لي خويا وعلاش راك تصورنا في طوموبيلات ما يدخلوش الجزائر؟ نقول لك بكل بساطة خويا العزيز، كاين ناس راهي يتبعني من فرنسا، من البرتغال، من l'Europe، من الاستراليا، من الامريكان، وكاين الاكثرية اللي عايشين هنا قدام الالمان، يحبوا يشوفوا طوموبيلات، يحب يشري ثاني هو. انا ما رانيش داير غير للجزائريين اللي عايشين في الجزائر. تحية للجزائريين، تحية خوتي المغاربه، تحية التوانسه، تحية كاع الناس على كل حال. المهم 200 مليون جزائريه، شوف واش تجيب لك الحب. صلي عليه وضرب الله دعم خو.